والله بدري جنس بدوريه. قمنا نجر على الشاي بس، شربنا الشاي وبس وركبنا البص ده. البص ده قام بينا وماشي طوال ما وقف، كله كله ما وقف، لا فطور لا غدا، بس قاعدين كلنا خلانا بس قاعدين في البص ده جعانين. تعرف الباصات دي والله اصيلة ماشية بالجلاله ساكت، باصات منتهية. لا لا، ماشي ما كعب والله، ماشي سمح جدا، لكن ماشي لا فكر في ناس كبار قاعدين واطفال كلهم خلاهم جعانين، والله البص ده جعانين كلهم. يكون ما حصل له سفرية تانية. انت عارف بتاعنا الباصات ديل اصيلهم قاعد يعملوا كده لما يكون عنده سفرية تانية ولا يكون عنده سيره ولا حاجة. أي لكن والله ما فكر في اصلا ولا خلى، يعني على الاقل كان يقف يخلينا نفطر ولا نتغدى، بس يخلينا جعانين كلنا، خلى البص كله جعان. والله تعرف الباصات دي انا كان عندي عليها سلطة ما اخليها تشتغل كله كله. عربات ظهرها قوي يا اخي، يسووا فيها صناديق ويشيلوا فيها البني ادمين، هي اصيلة بتاعت بضاعة.